أسوق لكم 4 بشارات في فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. أما البشارة الأولى فهي قوله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي في يوم 1000 صلاة لم يمت حتى يبشر بالجنة. والحديث ولو إلى الأعمال. أما البشارة الثانية فقوله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي في يوم 100 مرة قضى الله له 100 حاجة 70 منها لآخرته و30 منها لدنياه. أما البشارة الثالثة فهي قوله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي حين يصبح 10 وحين يمسي 10 أدركته شفاعتي يوم القيامة. وأخيرا إليكم البشارة الرابعة، حيث يقول صلى الله عليه وسلم: ما من أحد